فسخ العقد تاعي مع شباب بلوزداد يعني بالتراضي بين الطرفين، الحمد لله يا ربي. C'était un honneur de porter le maillot هذا وين لعبت فيه 2 ans et demi. دوكا خلاص خلاص المكتوب، j'ai quitté le club و j'ai résilié à l'amiable hier، الحمد لله. و je tiens à remercier monsieur بالحاج، le président du CRB، qui m'a facilité la tâche. ربي يعطيه كما يقول يعطيه الصحة parce que فهمني، ونتمنى لهم التوفيق للشباب بلوزداد وخاصة بالحاج، ونقول له خلوه يخدم وان شاء الله يديركم في الطريق الصحيح شباب بلوزداد. كانت اتصالات مع وكيل اعمال que je connais، اتصل بيا قال لي كاين الرجاء ils sont intéressés باش يجيبوك. كما كان الحال، كما فريق كبير كما الرجاء mais tu peux pas le refuser. J'ai opté pour le Raja et كما يقولوا pour un projet شباب، و bien sûr c'est un très très bon tremplin. و même temps ان شاء الله فريق معروف بزاف في افريقيا تاع الالقاب. ان شاء الله يا ربي نكون فال خير عليهم، وان شاء الله تكون التجربة تاعي ناجحة ان شاء الله. Je remercie tous les clubs اللي جزت عليهم في الجزائر، من رائد القبة ان شاء الله نتمنى لهم الصعود، للنصر حسين داي، الامل الاربعاء، jusqu'à CRB. نتمنى لهم التوفيق كاع، و ال dernier club تاعي شباب بلوزداد ان شاء الله ربي يوفقهم. Merci pour les supporters et voilà، وان شاء الله يا ربي تكون تجربتي هذه ناجحه. ونتمنى ثاني المسيو بالحاج نقول له merci beaucoup pour de m'avoir facilité، وربي يوفق ان شاء الله. Shut.